ايفون 13 يتصل بالاقمار الصناعيه، كيف وليش وش رد ابل الرسمي على هالموضوع؟ ودراسه تقول انه 82% من الاندرويديين مو مهتمين اصلا بالايفون 13. الحين لو تكلمنا بعد الصفطه الواحده ممكن نشوف صفطتين من جوالات سامسونج القادمه، وبوريكم نموذج له. لازم نستعد للهواتف اللي تجي بصفطتين من الحين يا جماعه، وبسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقه جديده من اخبار اول باول. ولازم نقول ترى الاسبوع الجاي الاخبار بتكون من وين؟ مدينه ميونخ من المانيا. ودي اجتمع مع بعضكم هناك، فاعطوني خبر وش رايكم؟ اجتمع مع بعضكم اللي موجودين في المانيا، حيكون الامر مره ممتاز بالنسبه لي. قولوا لي في التعليقات، واكيد خليني انتقل للاخبار. وقبلها لازم اذكر انكم تكونوا مفعلين التنبيهات عشان تشوفوا جديد حلقات السيارات من مرسيدس الكهربائية والمستقبل كيف حيكون. ألف مبروك لأحبتنا في مصر، لأنه سوق بقى أمازون. إخواننا في مصر ألف مبروك افتتاح موقع أمازون المصري، واللي في الأصل كان سوق .com. خطوة مشابهة للي حصل عندنا في المملكة العربية السعودية. أكيد كثيرين من إخواننا المصريين عندهم تساؤلات كثيرة تخص حساباتهم بعد ما صار التحول من سوق إلى أمازون. والجميل أن أمازون وفي الصفحة الرئيسية حطوا إجابات لعدد من أهم الأسئلة الشائعة واللي ظاهرة أمامكم على الشاشة. بس الحين من جهتي خليني أعطيكم بعض النصائح. أول شيء، قيموا كل منتج أنتوا تشتروه عشان اللي بعدكم يجوا يشتري هالمنتج يا حيتفائل فيه يا أنه حيبعد عنه لأنه أنتوا عطيتوه خلل موجود فيه أو شيء واجهكم معه. حاولوا تقيموا البائعين، لأنه ترى البائعين يقيموا أيضا الناس اللي تشتري أنتوا. وبرضو لما تجي على أي منتج موجود في أمازون قارنوا الأسعار، يمكن تلاقوا في عروض أفضل في متاجر أخرى زي نون وغيره. إحنا عندنا نون، أنتوا أكيد متاجر أخرى عندكم، والمنافسة أكيد أنتوا اكسبوا فيها، وخلي دائما الأسعار الأفضل هي لكم بإذن الله. خبر حلو محزن في نفس الوقت. اولا تاكدنا اكثر من قدوم هاتف الجالكسي FE21 نسخة المعجبين، واللي يعتبر من اكثر الهواتف المتوسطة مبيعا من سامسونج السنة الماضية. واكيد نتكلم على تغيرات من السنة الماضية اللي هو الجانب المحزن، لأنه أول شيء الجوال بيتأخر شوي، والتأخير ممكن يوصل إلى 4 شهور، والسبب هو نفس السبب اللي ملخبط السوق حول العالم، النقص في أشباه الموصلات، واللي سامسونج صارت هي المتصدرة فيه. بس من كثر النقص اللي صاير، سامسونج مو ملحقة توفر أشباه موصلات لجوالاتها هي نفسها. الإنتاج الفعلي للجهاز بيبدأ هذا الشهر، والتوفر متوقع بشهر 11 تقريبا بإذن الله. يعني بيكون قريب بينه وبين النسخة الجاية حقت ال 22 الأساسية حوالي 3 أشهر. وفي تسريبات تقول أنه ما في منفذ ذاكرة خارجية، ولا يجي معه شاحن في العلبة، ولا حتى حيكون في منفذ 3.5 لسماعات الصوت. ولكن الأمر الكويس أنه أكيد بيجي بسعر اقتصادي ممتاز موازي للشباب مع ألوان رايقة جديدة. واكيد تابعتوا المحتوى الخاص باجهزه سامسونج القابله للطي، وعلى فكره في فيديوهات مفصله لكل من الفولد والفليب الجديدين اللي في الطريق ان شاء الله بتشوفوهم. فعلوا الجرس وخليكم دائما معه. والمهم ترى سامسونج بتقفز قفزه جديده في هذا الموضوع، وبتقدم اجهزه قابله للطي بصفطتين ثانيتين طعجتين، ما أدري شو أقول. المهم أن سامسونج تسمي هذه الحركة متعدد الصفطات، بس بالإنجليزية multiple folds ولا multi folds. طبعا ما يتوقع أن نشوف هذا الجهاز قريبا أبدا، ولا زال تحت التجربة، بس أنه ورونا سامسونج من خلال فيديو قناة الخاصة في سامسونج ديسبلايز، اللي هم مخصصين لإنتاج كل شيء له علاقة في الشاشات وأيضا أجهزة العرض، أنه في صفطتين موجودة. المهم السؤال، كيف تتوقعوا بتكون الاستفادة من الجهاز اللي نطوي أكثر من مرة؟ على الأقل إحنا الحين قاعدين نستفيد كمستخدمين من أجهزة صفطة واحدة، وأيضا قاعدين نستفيد بشكل رايق من الأجهزة الأساسية اللي هي مفلطحة. صارت عيب إنك تكون جهاز طبيعي، لازم بصفطة. الأخ يوسف من العراق، وتعليقا على فيديو السماعات الأخيرة، يقول سعر سماعة هواوي عندهم يعادل $109 ومو $168. وأيضا لازم أوضح أنه في التعليقات كثير تساءل عن السعر المختلف، مع أننا حاطين دائما فرق العملات. السماعة عندكم أرخص، فالله يقويكم ويبارك لكم يا رب، ولكن هواوي هي اللي تطرح الأسعار في مختلف الأسواق زيها زي أي شركة ثانية. وأحيانا عندنا ضريبة القيمة المضافة تزيد من المبلغ حوالي 15%، فأتوقع زيادات عادية، لأنه حتى لو حطينا 15% على المبلغ اللي عندكم ما حتوصل لمبلغ 168. ما أظن أن اللي عندكم نسخة لايت هي المفروض أنه نفس النسخة، إذا أنت شفتها فحظكم صراحة، حظكم.
الاخ ناصر عتيق تعليقا على احد فيديوهات الالترا يقول اللي ضحكني انه فيصل يقول انه الالترا سعره يتعدى 5000 ريال وبالراحه بيعيش معك 3 سنوات. طيب انا جوالي ب 850 ريال ومعه اكثر من 5 سنوات، او معه الجوال اكثر من 5 سنوات. لو اخذت الالترا كم بيعيش معي؟ صلوا على الرسول، وبالفعل اللهم صل وسلم على محمد. ومعاك حق، وعن نفسي بالفعل الواحد يستثمر المبلغ اللي يبغاه ويقدر يخلي هالمبلغ يعيش معه سنة سنتين أو 5 سنوات. وكثير من الأمثلة المرة جميلة جتني على سناب شات وإنستغرام ستوري لأشخاص يستخدموا جوالاتهم بالفعل ل5 سنوات وفوق، وهذا هو الطموح الأمثل بالنسبة لي، رغم أنه دائما أجيب لكم جديد الأجهزة. دراسة تقول أنه 82% من الأندرويديين مو مهتمين أصلا بالآيفون 13. خلونا من المزح والطقطقة وارجوكم هدوا اعصابكم شوي في التعليقات، اوكي؟ بس بصراحه خذوا راحتكم. الصدق ان الايفون 13 بيجيب تطور، بيجيب شيء افضل من اللي كان قبله، ولكن ما هو بالشيء اللي يمكن يكون ثوري للكثير مننا، وموعودين ببعض التقنيات اللي يمكن هي تكون ثوريه على الايفونات، لكن كحزمه متكامله هو ممتاز جدا. ابل السنوات الاخيره وخصوصا في الايفون رفض تماما انه جهازها يكون حقل تجارب، خصوصا في مجال الهاردوير القطع، بعكس السوفت وير جالسين يبدعون خصوصا في السرعه والسلاسه والتوافق واستهلاك البطاريه والخصوصيه وهذه الامور. وشفنا جوجل وحتى مايكروسوفت تستلهم من شركه ابل. اتفهم عدم مجازفه ابل في الايفون لسببين، هو انه الهاتف الوحيد اللي موجود بنظام الاي او اس في السوق، فلو فشل النظام كله، وممكن يضرب منظومه ابل كامله، لان هذا الشيء يضيع الامور مع المستثمرين. الامر الثاني كمان سمعه واسم ايفون مره قوي، الامر اللي ما يعطي مجال للمجازفه. فلو نفكر بالموضوع من جانب اشخاص اللي يشتغلوا خلف الكواليس اقدر اتفهم هذا الامر. وايضا لو حطيت في بالي انه التقنيات تطلع بعضها يموت ويروح وبعضها يستمر، فيمكن كمان ابل حاطه ببالها انه العالم عباره عن حقل كبير من البحث والتطوير، واحنا قاعدين نشوف شركات اخرى تسوي بحوث وتطور اشياء وتنزلها، ونعرف من هالبحوث اي اشياء اقرب للناس. واذا قلت كمان ان 82% من الاندرويديين، جبتها صح، مو كيف شوفوا كتابتها كيف، من جد مو مهتمين. اتوقع ايضا انه الايفونيين اللي عندهم اجهزه ايفون نفسهم ما عندهم ذاك التفاؤل الكبير، والجهاز محبوب وحيبيع واموره زي العسل. وشفنا كثير من المرات نتكلم ونقول مستحيل هذا الجهاز يمشي، ولقيناه هو اللي يبيع اكثر شيء. وفي نظريه قرأتها في احد المواقع الصينيه تقول انه المشكله اليوم مو في ابل متاخره عن مزايا الهاردوير، لكن المشكله انه ابل بدات تضيق الفجوه اللي بينها وبين اجهزه الاندرويد، على الاقل في الامور اللي تعتبر اساسيه في الاندرويد، مش الكماليات. لو نلاحظ السنوات الأخيرة كثرت عبارة هذه من زمان عندنا في الأندرويد وما كانت عندكم، وفي نفس الوقت هواتف الأندرويد بشكل عام تقول إذا استثنينا الهواتف القابلة للطي، فكل واحد قاعد يتطور في مجاله الخاص فيه. وخلاص خلونا أصفي وأقول إنه أمور طيبة، حتكون كاميرا أفضل، أمور أحلى مع الآيفون الجديد، أو يمكن يكون في بعض المشاكل. نستنى ونشوف، وبإذن واحد أحد المؤتمر قرب خليكم معي وبتشوفوا شيء جميل جدا. شوفوا، إذا أنت تحبوا الآيفون ولا ما تحبوا الآيفون لازم تتابعوا، نصيحة مني. ما حتشتروا آيفون بس نصيحة مني لازم تتابعوا، بالذات شهر أكتوبر. الآيفون 13 بيتصل بالأقمار الصناعية. طلع كلام كثير أنه الآيفون 13 بيصير يتصل بالأقمار الصناعية في حال ما كان في شبكة جوال. هذا الكلام صحيح، لكن مو بالشكل اللي انتم تتخيلوا. انتم متخيلين ان تتصلون على مطعم وتطلبوه بالاقمار الصناعيه، لا ابدا. الفكره وحسب بلومبرج راح تكون فقط لمكالمات الطوارئ. القصه وما فيها. صار تسريب من مينغ تشيكو وقال انه الايفون الجاي 13 بيدعم اتصال بالاقمار الصناعيه القريبه على الغلاف الجوي الادنى، اللي هو لو ايرث اوربت LEO، اقمار LEO. فاللي صار انه كلام كثير، وبلومبرج تكلمت، وبلومبرج تعتبر احد المصادر اللي مره ممتازه تنقل اخبار رسميه من ابل، وانه خلاص حيصير في مكالمات مجانيه والامور طيبه، والناس طلعت خلاص حننتهي من مشغلين الاتصالات. ولكن في الواقع وش اللي صار؟ ابل راحت طلعت وقالت التقنيه ما هي بقادمه على ايفون 13. لما قالت الكلمه دي، اسهم جولد ستار، الشركه اللي المفروض احد الشركات المؤهله ابل تسوي هذا النوع من الاتصالات معها، اسهمها طاحت حوالي 13 الى 14%، واصلا ارتفعت لما صار كلام انهم يمكن. فالمهم انها طاحت. الامر الثاني، ابل قالت هذا الشيء مو جاي على الايفون 13، ولكن كتقنيه هو شيء موجود او حنتكلم عليه لاحقا.
وبرضو أبل أكدت أنه لمكالمات الطوارئ فقط في حال الانقطاع عن شبكة متوفرة، ويحتاج الأفراد يتمموا اتصالات طوارئ ورسائل طوارئ، وأيضا يحتاج قطاع الدفاع اللي موجود في الدول اللي هو اللي يسموه first correspondence اللي هو حق الرد الأول، المطافي، الحرائق، المرور، الإسعاف، هذول يصير عندهم إمكانية استخدام هالتقنية. وأكيد الموضوع ما حيكون مجاني، حيكون في رسوم وترتيبات ما بين مشغلين وأقمار صناعية ودول وأشياء كثيرة. خذوا فلوس، ما في شيء مجاني يجي مع أي شركة، خاصة لو الشركة موجودة في سوق أسهم وأصلا قاعدة تسوي تقنيات تبيع لكم آيفونات. متى آخر مرة شفتوا شيء مجاني كذا لعيونكم؟ ما كان قبله عملية دفع. طولوا في التعليقات قولوا لي. فالمهم انه الاقمار الصناعيه هي خاصيه موجوده عندنا من زمان، حتضاف لنفس احد الايفونات القادمه بحكم معالج اللي تم تطويره ما بين شركه ابل وكوالكوم، وبيجينا قريبا. فاذا الامور حلوه. وايضا حتلاقوني انا موجود في ميونخ الحين اغطي كثير من التقنيات المرتبطه بالسيارات قبل ما ابدا في نفس ابل ان شاء الله منتصف الشهر. فتصدقوا الموضوع جميل. أنا مرسيدس وفولد وبريميوم ديفايسز، مرسيدس وفولد وأيضا آيفون إن شاء الله. شهر سبتمبر جميل وشهر أكتوبر أجمل بإذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.